السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سعيدة بلقياكم من جديد على قناتي وقناتكم من الفكرة ومن التطبيق. فيديو جديد تتم الطلبية السابقة اللي صراحة صورت فيها بزاف تاع les vidéos، ولكن لظروف صحية منعتني انني نحطهم مسترسلين. هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتعلموا فيه العقدة الفرنسية من دون عقد كما جا في العنوان. غادي تكون ان شاء الله بطريقة سهلة بسيطة جدا، وانا راه دائما غنبقى شعاري هو البساطة، وباش كل شيء وصل للطموح ديالو. الطموح هو واحد الحاجة اللي مشروعه لكل واحد، غير كل واحد وكيفاش كياخذ داك الطموح وكيفاش كيوصل ليه. اننا نحلموا هذا الشيء ماشي عيب، وماشي عيب حتى اننا نسعى ورا الحلم ديالنا. خاصنا غير شوية تاع العزيمة، شوية ديال الاجتهاد، التوكل على الله سبحانه وتعالى واليقين به، ونوصلوا لكاع داكشي اللي بغينا. شكرا كاع للناس اللي تابونات في القناة، والحمد لله القناة غادو كتكبر. نتمنى من الله انني نوصل للمبتغى، أنها توصل لواحد الشريحة عريضة من المجتمع سواء مغربي أو عربي، لما لا. كما قلت نطمحوا إن شاء الله أننا نوصلوا. حتى حاجة ما صعيبة مادام يقيننا في الله سبحانه وتعالى زوين، ربي غادي يعطينا على قد النية تاعنا زوينة. شكرا لكم من القلب على الكلمات الجميلة اللي كنقرا في التعليق. شكرا للناس اللي قلت ابونات، وشكرا حتى للناس اللي مازال غادي تابوني ان شاء الله. شكرا لكم بزاف. كنتمنى من الله اللي شاف الفيديو واللي وصلوا ما يبخلش علينا بواحد like، اشتراك، وشي تعليق جميل جدا يحفزنا ان شاء الله. ما بغيتش نطول عليكم الهضرة بزاف. غادي ان شاء الله نشوفوا العقدة الفرنسية كيفاش كتخدم. راه سهلة وكل شيء سهل، خاصنا غير شوية العزيمة ان شاء الله.